ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدا الفيديو مش تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا حاجه جديده بنزلها. النهارده هنتعلم الرسمه اللي قدامكم دول. بس اتمنى منكم تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلوا حاجه جديده بنزلها. انا حابه اقول لكم انا اسفه كتير جدا على تاخير الفيديوهات، وان شاء الله هيبقى في فيديوهات جايه كتير. يلا نبدا الفيديو. وبس كده يبقى الفيديو بتاع النهارده انتهى. مش تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا حاجه جديده منزلها، واشوفكم في الفيديو الجاي. باي.